9 سنين ما ولدتي. سبحان الله. محمد الزينه، هذه الميقه ديالك يا محمد. يخرج لك شي دعوه الخير يا ربي، كبير شي مسكينه تاتشي ولا ما تاكل. دربي شكرا. وليدات، ناس الخير، العائلة الكبيرة ديالنا، اليوم عندنا واحد الخير اللي زوين وزوين بزاف. غنمشي واحد البنية سميتها الهام. هاد البنية من ذوي الحاجات الخاصة مسكينه ومجوجه، ولدات واحد الوليد ما عندها لا حليب لا غطاء لا حتى شي حاجه. غادي نمشيو عند الهام ان شاء الله، ونديو لها الحليب للوليد، ونديو لها باش تغطي الوليد، ونديو لها ان شاء الله الحاجة. يا منزل القرآن. محمد الزينه، وشافي بابا شافي شافي. هذا محمد راه جا من بعد 9 سنين ديال العالم، 9 سنين، 9 سنين تيتقلبي. هذه الميطه ديالك، فهمتي؟ وهذه جديدة ديالك انت ان شاء الله. ها اختي، هاي دابا غادا غتعرفي شحال كيدير الحق من هذا باش نبقى نتبع مع الحليب. عبري هذا شحال غيدير؟ واش 3 ايام؟ قلتي لي شوية شويه.